خوتي اليوم غادي ندير لكم challenge طحشه ساهل. راكم تشوفوا في هذه الشخصيه، كل واحد فيكم يعرف هذه الشخصية المجهولة يربح سيرين. زعما شكون فيكم غادي يربح؟ السلام عليكم. غادي ندير لك تحدي، غادي نوري لك شخصية ولا جبتها نيشان تربح وتجيلين. راك واجد؟ واني واجد. هذه الشخصية شحال؟ كريستيانو رونالدو. شكون؟ سوبر. هذه الشخصية شحال؟ مبابي. مبابي؟ هذا محرز مالك. تربحني شحال؟ خسرت خويا كبير ربحك. ضربني بعبو سوناكي هي ربات حلوة جيلين كلاها. وياك كي دايرة. راني مع تاج. هذه شخصية شحال؟ لامين يامال. اوه عرفتها، يمين يامال. شكون هذا؟ سينيغالي. عطيت لها حلوة 20 وقلت تفاح، زعما غادي يعجبها. شابة 10 على 10. شاله هذه الشخصية؟ ميسي. ميسي اكسير. شكون هذا صاحبي؟ شكون هذا؟ شكون هذا؟ ما عرفتهاش شكون ما هذا؟ عرفتهاش هذا لا. اكسير بلي ما عرفتهاش، تسمى ماك جاي لي abonné. تليفون جديد. كيسموني انا كيسموني. قاديرو. قاديرو. ما تنساش خلي abonné باش ما يصيرلكش كيما هذا.